تبارك الله على وليداتي العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين الصحيحه، وكنتمناكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيده، والله يخليكم لينا العزاز الغاليين والله يخطيكم علينا. وشكرا لكم وشكرا لوليداتنا العزاز كاملين. دابا راه حنا كنبقلوا البقوله تبارك الله. انا هذا النهار عاد هودت وشفت البقوله، ما هذه شحال من الناس كتبقى لها ويمكن يسحبني ما كايناش. ساعة منين هودت تبارك الله. ها انتم وليداتي ما شاركتهمش معاكم عاد هذا تبارك الله عامر. ها انتم تبارك الله البقوله غزال، هاد الجهة كلها هنايا بقوله، هذه كلها اللي كتشوفوا كلها بقوله. ها انتم العزاز الغاليين، الله يطولنا في العمر ديالكم والله يخطيكم علينا ويخلي لكم صحيحتكم ويخلي لكم معز عليكم وخلي لكم وليداتكم. وكنتمناو هذا الفيديو يكون من الاعجاب ديالكم وتخليو لنا التعاليق الزوينين وكومونتيرات الزوينه. الله يزين ايامكم ويحلي كلامكم. دابا راه حنا غنهودوا العين ان شاء الله، غنغسلها ونطلعها للبنات. راهم هنايا عندنا ضايفين، قال لك بغاو البقوله باش انا راني كنبقل. نطلعوا نغسلوها نطلعوها نطيبوها، نشاركها مع وليداتي العزاز الغاليين. دابا شاركت معكم بعدا تما البقوله كنبقل، كنديروا لها حنا واحد الربيعه كنقول لها الحميضه، ما كنديروا لها لا حامض لا والو، كتجي حامضه بهذيك الربيعه. دابا ها انتم تبارك الله شوفوا العشق النبي البقوله كي دايرة زينة. ها هذا دابا هنايا مزربا عليها وما كنخليش الكسيبه تاكلها، وفيها البقوله فنه. كندخلوا نبقلوا، ما الله يكثر خيرهم الله يخلف عليهم، ما كيهضرش كاع معانا وما كاينش اللي كيهضر معانا هنايا. هادو اللي مزربين وهذوك اللي حدا العين لا ما تخليوناش نبقلوا. مروه مروه، نوريك الباب نوريك. وشكرا لوليداتنا العزاز الغاليين، وبقاو مع الفيديو ان شاء الله تنكملوه. انتم العزاز الغاليين، دابا حنا وصلنا للعين وغنغطوها ان شاء الله وغنحطوها مع وليداتنا العزاز. الله يخليكم لينا والله يخليكم علينا وخلي لكم معز عليكم. وشكرا لوليداتنا العزاز كاملين اللي كيتابعونا واللي كيساندونا، الله يعطيكم الخير والتيسير. دنياها سبقتني ما خلاتنيش البلاصة. زيديني شوية دنيا. ها. زيدي شوية لي باش انا نحط حداك المغسل. يلا زيدي. نخلطو ديك البلاصة. ما يجيكش السطل. بودا ما نقول لك على بودا. دابا هذه هي العادة ديالنا. دابا ملي كتكون البقوله دائما وليداتي هنا كنغسلوها في العين وكنمرحوها وكنطلعوها مغسوله، عاد كنقرضوها. هانتوما زوينة تبارك الله، درنا الخيرات في البقوله هنا كتسطر عاد كنهزوها. اي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا العزاز، اي حاجة اللي درناها شاركوها معكم باش كنهضروا معكم. وواش دابا ولفنا بكم وليتو نتوما هما العائلة ديالنا وانتوما هما الحباب ديالنا. وكنشكروا وليداتنا العزاز كاملين داخل الوطن وخارج الوطن والدول العربية كاملة عزيزه وغاليه. انا عاد مهوده. تبارك الله العين كتشكر الحق. قلع بالحديد. وشكون غيسبق يغسل البقوله؟ صافي فيها. خلاص البقوله مزيان ياكي. لا لا انت غتسبقيني، واش انت بحالي انا؟ يعني دابا راني شافه راني ما قاده. لا عندي غتصافي، انت راه جيتي ورايا وصافي. ما سبقتك والو راه دغيا. دابا هاد البلاصة مسيمه كنحطوها عليها هنايا، ملي كنغسلوها هاد الشيء ما نخليوش فيها الوسخ مع مغيس واحد مغيس ملي كنغسلوها شنو كنخليوه هنا تسقطر عاد كنعمروه هنا الحق. هي دنيا غسليها مزيان مزيان رحيها مزيان باش ما يبقاش فيها داك دودو. الجناوه ديالي ما عرفت فين درتهم كاع. راهم درتو. يا توضروا ليا باش ندرب. تحية لولداتي العزاز الغاليين كاملين. دابا البقوله ديالنا حنا غنساليوها وغنشاركو معكم الفيديو ديال البقوله ان شاء الله. هنا كنغسلوها عاوتاني، بقاو معنا ان شاء الله حتى نطلعوا الفوق هذا وغندربوها وغنطيبوها ان شاء الله وغنشاركوها مع وليداتنا. يلا هادو هي الصايبو. مازال. نديرو المسابقه، شكون غيسبق دابا؟ انا ودنيا راه حنا كنتسابقوا. يلا قبلي مع المشاهدين يا دنيا، انت راه كيشوفوك. ها. كيشوفوك هنايا معانا، ما تهضريش. ها كيشوفوك انت كتغسلي البقوله. ما تهج. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نبغيكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة خياتي العزاز. ودابا اي حاجة تنشاركوها معكم. واليوم خالتي مشات لقطتنا البقوله، حنا غنطيبوها وماشي هناكم فيها. انا عارفه كنت تبغوا البقوله. دابا غنشاركوها معكم في التقراط، في التقطاع كنقطعوها وعاوتاني ان شاء الله نطيبوها. اللي جا عندنا مرحبا به، نديروا له البقوله. اللي بغا يجي مرحبا به، واش شيناكم واللي كتوحم تسمح لنا، سمح لنا على البقوله. راه حنا كنصافو نقردو هاد البقوله ديال عين السبت كتجي زينه، واخا دابا نمشيو نبقلوها من جهة اخرى ما كتجيش بحال هاد البقوله. اي واحد كيقول لك البقوله ديالكم كتجي زوينة. داير لهم ولدي هكا، خلي ولدي يدير لهم هكا، يدير لاله. قول لهم عاونوا لاله، قول لهم عاونوا لاله. قول لهم عاونوا لاله. لا. ديروا لها جيم. قول لهم. ديروا لازم. يرحمكم الوالدين. قول لهم باش ما نعرفهاش. قول لهم باش يتزوج حمزة ودير لنا العرس، شي عرس نرد. درنا الغياطه الهي. ما نديروش غياطه، نديرو غير عيساوي. شو بغينا شي غياطه؟ ديروا غير عيساوه زوينين. زوينين عيساوه. وحولت. ضروري وديهم الحول، كاين شي حاجة في الحال. اشي الحولي لا سهل الله وكان عندنا باش يشريو الضروبه. قال لك الحولي شري يكون عنده القرون. يكون عنده القرون. هذا الحق الحولي تبارك الله، ذاك الحولي بحال هذاك اللي شرا ايوب راه بحال الضروبه العشق. تبارك الله. بارك الله خير. ما كتصورش وقع. كتصور. شدي الويل. باش باله تجي مع حد. ها انتم تبارك الله. حنا قاعدين في الأرض. والله الا لا غزاله بقلتها لنا خالتي هاد العشية. الا صورت كنت أنايا بالطول ديالي تبانو قصارين. كنت انا مع عبد الفوق من هو تبعتها ودت العين وصلتها هاد البقوله مبقله وموصوله في العين. راه شافوها في العين، كنوصلوها ونرحوها، شبعت ما عاد طلعناها. ايوا هي البقوله هي العين. شبعت ما دائما حنا دابا ملي كنبقلوها ما ندوزوها العين، نغسلوها وعاد نطلعوها نقربوها. دابا خصك تلقى لنا خالتي الحاجة. حتى ان شاء الله يا ربي لا عاش العمر وصبحت غنبقى لكم الحاجة. كوثر قالت لك باغية الحاجة تاكلها وعاد تمشي. باغية وليداتي بنتي تاكل الحاجة، راها ساكنة في الدار البيضاء وعاد تمشي بحالها. تحياتي الناس ديال كازا، تحياتي الناس د كازا. تحية للمغاربة ديالنا كاملين فين ما كانوا، فين ما كانوا. تحياتي الناس ديال بيضاوي، بيضاوه الرفيسه، مولعين بالرفيسه. بعدا تلا لو كازاوا بالرفيسه جاتهم. كتجيو ديروا الرفيسه زينة. تديروا الرفيسه زين. قزاوة. كازاوا. انتم عزيز غالي، هذه دابا حنا ما كنديروهاش الحامض، هذه هي اللي الحميضه اللي كنديروا معاها، كتحمضها كتجي حامضه كثير لا كثرنا فيها. حموضة حموضة. كثرنا فيها كتجي حامضه، هذه ما كنديروها لا حامض. قلتنا ما تحتاج ليمون، عندها الليمون، الليمون غير من الحميضه. ها الحميضه. نديرو له الملحة. معنا العزاز الغاليين حتى نطيبوها ان شاء الله. حنا نوضوا دابا نشعلوا البوطه كان النهار غنديروها على الكان، ودابا الليل هذا وما فينا ما عقل نقلبوا على العواد عاد ونهرسوهم. غدا ان شاء الله الا درنا الحاجة ان شاء الله يا ربي غنوريكم. انا غنبركش وهما غادي يديروها على الكانون ان شاء الله. هانتوما معنا.